تعالى رايح فين؟ اصبر. في ايه يا ياسمين؟ انت مستعجل ليه؟ اصبر. تعال. بص بقى ركز معايا كده. اه هنخش عند امك، هتحط الاكل، هتقول لك حلو يا حبيبي الاكل، قول لها حلو بس مش زي بتاع مراتي. ازاي يا ياسمين؟ فاهم ولا مش فاهم؟ فاهم يا ياسمين، بس اكل امي حلو قوي يا ياسمين. انا بقول لك فاهم ولا مش فاهم؟ فاهم يا ياسمين. هتحط، لو حطيت عصير ولا لو حطيت لك فاكهه قالت لك حلوه، قول لها برضك مش زي بتاعت مراتي. اكسر بخاطر امي. ماشي ولا مش ماشي؟ ماشي يا ياسمين. انا قلت لك اهو. يعني يرضي ربنا كده يا ياسمين اكسر بخاطر امي؟ ماليش دعوه، تقعد ساكت. حاضر يا ياسمين. فاهم ولا مش حاضر، فاهم؟ يلا عشان انا جعان قوي. يلا. ما تقولهاش انك جعان. فاهم ولا مش ولا فاهم؟ انا شبعان وما اكلش؟ كل بالراحه، ما تحسسهاش في ايه ما بتاكلش في بيتك. بصراحه يلا. باكل بس اكل يغم النفس. فاهم ولا مش ما خلاص فاهم؟ قلنا فاهم بقى، وهي سيره يلا فاهم بينا. ولا مش فاهم؟